انهضي يا ديوك في فل إلا ما تصيحي. انهضي يا ديوك كافي تستريحي، تعي صيحي وقميص الليل زيحي، لأنه مارد المنبر الأكبر ما رح بيفل إلا ما تصيحي. ومثل ما الريح قال الكل بيدر إذا عاندتني بتخسر مليحي، أنا قدران فضي كل منبر إذا بتعصف على الشعار ريحي. مثل ما الريح قال الكل بيدر إذا عاندتني بتخسر مليحي، أنا قدران فضي كل بيدر إذا بتعصف على الشعار ريحي. ومهما مهما تعصفي حروب أكتر ومهما حقوق شعبي تستبيحي، اعتبري بقاعنا بيضل أخضر، لأنه ضل بالحفلات يجمع حضور المسلم بجنب المسيحي. أوخ بليلي ريح هجتاح البراري، وشجر يرجف بحضن الليل عاري. شفت عملاق فيها الجو يسبح قفز عن سطح بيتي لسطح جاري، وطرق عباب داري وقال افتح معاد الليل يحمل انتظاري، ودخل عن جبهته بإيديه يمسح رذاذ البحر وغبار الصحاري. وقبل ما اسأله مينك اتنحنح وقال لي شوف يا حامل شعاري، أنا رب الأوافي وجيت أفتح جماعة حولوا المنبر تجاري. قلت لا تخاف موسى ما بيسمح مع العقبان تتعلى الدواري، لأنه بس ريح التلج تلفح ما بتدفي حدا تياب العياري. قبل ما اسأله مينك تنحنح وقال لي شوف يا حامل شعاري، أنا رب الأوافي وجيت أفضح جماعة حولوا المنبر تجاري. قلت لا تخاف موسى ما بيسمح مع العقبان تتعلى الدواري، لأنه بس ريح التلج تلفح ما بتدفي حدا تياب العياري. إلي سنتين من مطرح لمطرح صار عم طارد طيور الحباري، بمباراة الكويت عملت مسرح زحط عنه الضعيف الانجباري، وبزحلي وبسدني كنت جو الخصم اكسح مثل ما بتكسح الريح الصواري، وبأرض الردع مش معقول تربح لأنه الحبة المش من بداري، بهزة غربل الشعر المجنح بدي ضل غربلها بزحلي تتنزل تحت غربال التباري. أوخ يا زحلي قد ما نحمل مآسي بعد بترابنا ريحة أداسي. نعم يا حبيبي نعم. يا زحلي قد ما نحمل مآسي، بعد بترابنا ريحة أداسي. وكل ما سعر ليرتنا تدنى، كرامتنا بتعلى عالرواسي. أنا محروق قلبي ع وطننا السقط بسوق تجار السياسي، ومصايب صادر علينا ومنا وطلاق من الوزارة للرئاسي. رحت اسأل علي وأحمد وحنا عشاعر ينكتب عنه دراسي، ولما ما التقى زجال عنا انتحدى يضرب الرقم القياسي. رحت كمش زغاليل المعنا وحطن على الكراسي بلا حماسي، مثل ما بمجلس النواب كنا حيلا نحط زلمة على كراسي. أوخ. رحت اسأل علي وأحمد وحنا عشاعر ينكتب عنه دراسي، ولما ما التقى زجال عنا انتحدى يضرب الرقم القياسي. رحت كمش زغاليل المعنا وحطن على الكراسي بلا حماسي، مثل ما بمجلس النواب كنا حيلا نحط زلمة على كراسي. يا زين بتفهم الأول وتنا بتالت شوط في مرجع أساسي، إن غنى مثل ما من قبل غنى برابع شوط لا يفكر لأني صدرت الحكم، حكمت بالشنق وانصبت المراصي. يا زغلول بعد الجرح دامي، وأنا الريح وإنت قصبي أمامي، ومعي ادوار هالمارد الامراض انغضب بالليل بتقوم القيامي. ما بدي تلمس الجمرة بموقت تتأكد ع انه الجمر حامي، ولا بدي تكون خافي قلب اسود ما بين رياش زغلول الحمامي. ومع اللي طور المنبر وجدد تفيك تجول وتعود بسلامي، لازم ترجع من جديد تولد بخمس عقول وبأربع أسامي. ومثل ما بيدخل المؤمن ع معبد انت ادخل على معبد كلامي، ولأني سيد المعبد الأوحد ما بدي علمك لوح الوصايا قبل ما علمك فعل الندامي. أوخ أوخ يا زحلي، كرمك شوقي بقصيدي، بنغم فيروز عم تبقى جديدي، وابن معلوف شو حنن جوارح لكي ورغم المصايب والحسيدي. إذا انحطوا القصايد على المشارح بسعيد العقل بتضلي سعيدي. يا زحلي كرمك شوقي بقصيدي، بنغم فيروز عم تبقى جديدي، وبجوك كان خلي المطران سارح، لأنك عن بعلبك مش بعيدي. وابن معلوف شو حنن جوارح لك، ورغم المصايب والحسيدي، إذا انحطوا القصايد عالمشارح بسعيد العقل بتضلي سعيدي. وأنا لما زجل لبنان صارح فصيح الشعر حكيوا عن رصيدي، رصيدي الحب وبكل المطارح شبع نمل المنابر من حصيدي. وكنت يوم التحدي نسر جارح ما تسلم تحت من قادي طريدي. وعند ما زلغط طفوف المسارح طوشت الليل وكسحت المنابر تيبقى دف بروكز بإيدي.